شيت بيه يا هيمه؟ شيت بوات حوش بيه يعني؟ انت حرامي. وبعدين بقى هي الكوتشينه فيها ست ولاد؟ الله، يعني انا جايبهم من بيتنا؟ ما هو قدامك اهو. لا سرقهم من ورقك يا حرامي. ولا نعم روح امك. مش عارفك بامي انا. كل يلزق نفسه على الحيط. حط السنجه ولم نفسك يا منش. ما تبقاش المنش. النظر اي حاجه تاخد لك عين عين ثالثه؟ ما انا عندي اتنين ما لهمش لازمه. انا عاوز حته لسان. لسان ما يلزمنيش غيره. اتفضل يا هيمه. ايه ده؟ لحمة راس برضو؟ ويا كوارع يا لحمة راس. المقسوم يابا رضا. امال الكبد والريش دول مقسومين لمين امال؟ يعني اروح اسرق لك فخده ضاني ولا كبده بتقلم المذبح عشان تستريح؟ ما انت اللي عملتني فيها شريف وبطلت. ليه عايز تتوب؟ ده بطل على النعمه. اللي زي كان زمان نايم على ريش نعام والف راجل بيخدموا عليه. من الحرام يابا؟ ما اقدرش. لو عندك غير طريق الحرام ايدي على كتفك. وهو يعني انت علمتني غيره؟ ده انت حتى طلعتني المدرسه من سنه رابعه. ولولا اما الله يرحمها هي اللي دخلتني المدرسه كان زماني ما اعرفش افك الخط. خلاص ادي الصنعه ما دام ما اتعلمتش. ما انا ما مدش ايدي في جوب الناس وتقول لي حق الصنعه. كفايه بقى. رايح فين يا هيمه؟ وبعدين انا زمان كنت صغير ما اعرفش، دلوقتي مش قادر. ولو انت مش عايز تشوف وشي يابا انا مش هوريك وشي بعد كده. يا اخويا كلك لك لقم. ولا حاضر ولا حتنيل. وعهد الله ما عملت حاجه ولا انا قميت ايدي تاني. طب مد ايدك يا روح امك واطلع بالمحفظه. محفظه؟ محفظه ايه؟ ايمه. المحفظه اللي علقتها في المولد عند بتاع المدفع. مدفع؟ مدفع ايه؟ طب انا هقول لك على حاجه يا باشا. وضيني وحلفنا على مصحف ان انا ما مديت ايدي من كام شهر وعايز اتوب وتصلي على السكه. مش كده؟ يا باشا انا ناوي اشتغل بالحلال. طب انا هقول لك حاجه، افتحوا لي كشك سجاير ولا اقول لك اعملوا لي فنانه كازوزه على مصر في اي حته نظيفه. بلاش، دخلوني اللومان وعلموني صنع. هيحصل يا روح امي. هدخلك اللومان. ايدي على كتفك يا باشا. لا يا هيمه، الاول تاخد لك ست شهور كعب داير وبعدين هندخلك اللومان. كعب داير تاني. السلام عليكم يا شباب. السلام عليكم. ايه محمود؟ اللي جابك دلوقتي؟ يو يا اخويا انا عايز جنب اخ. بس يا بنت يا عم الحاج شاويش يلا خلصينا خلينا نخلص. ده انت شبكك طويله. اهمد هنا على ضمد الجواب. خد يا اخويا جبت لك جنيه من تحت المخدة خليه ينفع. ادي وشك اهو اتحرك. قولي مبروك. مبروك يا هيمة. زهراتي الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا اخي. عقبال اولادكم جميعا. الحمد لله على سلامتك. عقبال اولادك يا فارس. الله يبارك فيك يا اختي. الله يبارك فيك. سلام عليكم. سلام عليكم. ربنا يخليكم لينا. ابدع ناس انتوا. النبي احلى العصر. يا نهار اسود. انت عامل ده يتغلب. العب يا بولي. Thank you.
قديمه.